أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم ومن يدع مع الله ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه وقل رب اغفر وأنت أرحم الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء لا والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله
لكم